الناس ما هي الناس جنها، وكل شي بيهم ينشره. لا تصاحب بعد فيهم، لا اخو ينفع ترى. الناس ما هي الناس جنها، وكل شي بيهم ينشره. لا تصاحب بعد فيهم، لا اخو ينفع ترى. حيل متغيرة يا دنيا، ويا وقتنا ايش قصوا. وين ذيك الطيبة راحت، ناس تتسابق دوب. حيل متغيرة يا دنيا، ويا وقتنا ايش قصوا. وين ذيك الطيبة راحت، ناس تتسابق قلوب. لك رحمة ولا محنة، كل من بروحه يحير. كل شي صار بي شسوا لك الله يا الفقير. البقى براسك يا دنيا، مات بالناس الضمير. البقى براسك يا دنيا، مات بالناس الضمير. انصبرنا وما انصبرنا، لا فرج خلص عمرنا. هواي المهد انتظرنا، وما عثر بالملقى. وين يروح هسه؟ ندري وين يمشي وين يقود. ابو جسام، ابو جسام الحق. ابو انتقم. انا غلاب. كبر كبر كبر. بستان هذا تعبت عليه. الحمد لله والشكر. زرعته. الحمد لله والشكر. قول من كظوه. الحمد لله والشكر. هاي ما دام كظوه هي هي بعد. قاعدتك هو هذا نفسي اللي لقيناه بستانك من ابنك يكتب قال هو هذا. هو هذا. خلصنا منه. ولازم يعترف على هذا الشيء. هي الدولة راح تاخذ. الله لا يعوض. الحمد لله. يلا هاي يا اخوي، هاي الحمد لله على السلامة. يلا. تعبت انا عليها ما يخالف يا اخوي، ما يخالف. العوض. النار اكلت بي نص من عنده. ما يخالف يا اخوي، دقع دقع دقع. الله اللي يعوض والله كريم. قرب الحوي. وداعتك الله موجود. ذبيت حاله وماله على هالبستان هذا. نحمد الله ونشكره، ما مقسوم. والله اخوتك ما قصرت وياك العالم. الحمد لله، خلف الله على هاي الوادم هم رقبت ويانا. والله والنعم من هاي الوادم. نحمد الله ونشكره. النعم. الحمد لله والشكر، الحمد لله. بلوى بلوى بلوى. شو اسوي هسه انا؟ قولي شو اسوي بهاي حالته اني؟ فلوسي راحت كلها. اخويا ما مالي راح من وراء الحرق هذا مال البستان. عندك عداوة ويا واحد يا بعد اخوي؟ لا، هو هذا نفس اللي قلنا لك عليه. اي هذا اللي اريد اعرف هذا منين اجانا؟ والله ندور عليه انا وياه. هو هذا، ماكو غيره، هو هذا. لا هو احنا عرفناه. ما يجي واحد غيره. نفسي تهم ملثم وهاي يا ابو حربي. اخويا ولا يهمك. اي بداعتك اخويا اخويا الله اللي يعوض، واحنا قوتك يمك. والله سالمين سالمين والله عمي سالمين. بس كفو كفو منكم صدق كذي. بس انا انهضمت على هذا التعب تعبت. ما يخالف، فدوه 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 لنجي، فدوه لنجي. كلش تعبت. فدوه فدوه، الله كريم. الحمد لله وشكر. ربك يعوض، ربك يعوض. الله كريم. الله الحمد لله وشكر. اهم شيء موجودين احنا بسلامه وقوتنا دائمة ان شاء الله. نعمه، نحمد الله. الله كريم، الله الحمد لله. ربك يعوض. الحمد لله، الحمد لله وشكر. هاي هي هسه انتم بعد شلون احنا هسه؟ هذا ابو الشرطي الكذاب اخذ منكم شيء، قال لكم على يعني اخذ منكم افاده ولا؟ اخذ من انا اخذ منه افاده وقال لنا باكر تعال المركز مال الشرطة مركز الشرطة نروح. انا قلت له ترى جانا سابقا راح يسوون وياه تحقيق. خليه يسجنونه يكون الابد ما يطلع هذا. دمرنا هذا. شوفه والله يا سووا بينا خوف انه بهاي اهل القرية صارت بيهم خوف. بس لا شيل الدعوة منا، خاف يجونك. لا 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 لا، ما يشيل الدعوة، لا ابد. لا شيل الدعوة منا وخلي. ابد ما يشيل الدعوة ابد. هاي بعد كم قاعدين؟ نرفع الزحمة. والله روح. الله وياكم، الله وياكم. اخوي ابو مزين. اي اخوي تحتاج احنا بخدمة. سالمين اخوتي، اخوت انا ما استحي منكم، شو اريد انا اجيكم. اخوت انتم، والله اللي يعوض، والله كريم. اهلا وسهلا. يلا اخوي في مال. مشكورين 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 على هالمساعده هاي، مشكورين. احنا خدام. زين صدق لا تحتاج الحكي. والله واديك. احنا اخوان ان شاء الله، واكثر من الخوان. صحيح صحيح. الله وياكم، الله وياكم، الله وياكم. الله موجود. الى هاي هيك. بس انا اقول مهضوم على البستان ها، تعبت علي وقرب الحوي يحترق. احمد الله وشكره من كضته الشرطة وخلصنا منه هذا. ربك يعوض. لا وشكر. حركة هذا حركة البستان خلى فيه خوفه. لا لا الساعة تقمر ليش؟ لعبان واحد يباوع عليه، احس واحد جاي يراقب بي يا وهذا بعد. هسه ذاك كضوه وخلصنا منه. شيني رد عين ردود كم هاي الفلك هاي عم تعبت. انا اخذ راحة، بس هاي لازم اسولف لابو حربي وابو جسام، اقول لهم عمي شو هاي صارت عندي، ما ادري انا بعد الخوفه بقلبي رقاعه هاي. اخوي احنا نعوفه، احنا اخوك شلون؟ لا ما نعوف، ما اعوفه، لا ما اعوفه والله. لا. سلام عليكم. عليكم السلام. سطاري الحلال بذكره. هسه طاري يا اخوي. انا زين هلا بك، شلونك زين؟ شلونك؟ صحيح ان شاء الله. شلونكم زين؟ بشرنا شنو سويت ما سويت؟ والله هي غير بعد احترق والسلام الله يعوض. بس انا جاي احش بالحشيشات، تعرفون حشيش الحلال. شو احس واحد جاي يتابعني يباوع علي، التفت هيش ما القى احد، امشي لي غادي والله. خاف متوهم اخوي، ماكو. ما ادري يعني، انا صارت يعني صارت عندي خوفه. شفت المكان خميته، رحت مشيت اباوع ماكو، بس ارجع اشتغل احس واحد يباوع علي، ما ادري. لا اخوي هاي مال الهبطه يعني. الهبطه مال النار هاي. انا هم ظنيت، هم قلت يعني صارت مثل ما تقول خوفه. من التفكير اخوي، تفكر يا زين، تفكر يا اخوي. يلا يلا سهلة، احنا اخوتك، اخوي احنا اخوتك يمك وخذهم. سالمين سالمين انتم، خوه صدق خوه انت. اي والله، هاي الخوه الزينة. الناس ما هي الناس جنها وكل شي بيهم ينشره، لا تصاحب بعد فيهم لا اخو ينفع ترى. الناس ما هي الناس جنها وكل شي بيهم ينشره، لا تصاحب بعد فيهم لا اخو ينفع ترى. حيل متغيرة يا دنيا ويا وقتنا ايش قصوا، وين ذيك الطيبة راحت ناس تتسابق يوم. حيل متغيرة يا دنيا ويا وقتنا ايش قصوا، وين ذيك الطيبة راحت ناس تتسابق قلوب. لك رحمة ولا محنة، كل من بروحه يحير، كل شي صار بيه شسوا لك الله يا الفقير. البقى براسك يا دنيا ما تبي الناس الضمير، البقى براسك يا دنيا ما تبي الناس الضمير. انصبرنا وما انصبرنا لا فرج خلص عمرنا، هواي المهد انتظرنا وما عثر بالملقى. الناس ما هي الناس جنها وكل شي بيهم ينشره، لا تصاحب بعد فيهم لا اخو ينفع. ارجع ارجع. قوم. والله اخوي ابو نجيم، خوش ابو نجيم، والنعم منه وخوز زلمه، وقضينا عمر انا وياه. اخوي صدق على مود شغله هاي العماره مال خوالك. شنو هاي العماره؟ ماكو هاي العماره، على مود شغله العماره. اي شغله هاي العماره. وقضيت وياه عمر. اي والله، بس يا اخوي اشوف ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش جاي. جاي شكو يا ما شاد ويا الفريخات. اي شاد ويا الزرعات، افتح الماي يجي القاه ساد الماي منه على زرعاتي. يا اخوي انا هم ارد اودي لي وادم علي. والله خلي يولي يقول للفريد اخو علي. هاي كلها دق انا اسوي. مو هيك. اركض اركض. فوق. لا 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 لا، حط ايدك هنا، مو تحط ايدك. ابو نجم. ابو نجم قتلني. مو قتلني، طقني. ارجع عيدها. اي عادي خليك. ابو نجم قتلني. يعني بيهم. الله يسلمك. والله اخوي انا جايك بشغله. قول خويا. خويا هذا ابن ابو شو اسمه؟ هذا جيرانك. ايه؟ شلون تطقه هيك وتطلع دمه هذا الصغيرون؟ ابن ابو تبي طقه تبي. عرضت عزيز علي. الله يسلمك. اي اخوي خلينا نسويها عطوه 10 ايام بينك وبين ابو حربي. اي ها؟ اي وان شاء الله خير. هاي عطوه عطوه. والله كان عطوه عطوه هاي. قضت الله يساعدك. ها اي والله ان شاء الله قضت. خذ اخوي اخذنا عطوه. اي اخوي اخذت لك عطوه 10 ايام، من نروح منها نروح على ما تجيب. وقف وقف على اقطع. يا فشلة الفشلة والله عيب، والله زحمة. بس انا بيوم طحت وقاومت هذا الزلمة ابو نجيم. يا فشل والله عيب، زحمة والله خزي. ابويا اوه والله عيب من ابو نجيم، وعاد زحمة زحمة من ابو نجيم. نسيت الحكي كله والله نسيت. الله بالخير ابو نجيم. الله بالخير، مو الله بالخير. يلا بابا امشي. وقف وقف. والله العظيم كارثه. ولا تقعد يا ابو نجيم. ما تقدر ما تقدر لا موت يا اخوي. والله العظيم قلبه هي. شو يقضي هذا؟ مو ضحكه وسالفه. اي كان هي هاي قلت لك شو خدرت انا شو والله بلوها وطرقعها. والله بالتصوير سويت. ندري اقطع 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 اقطع. ايش بستانك؟ هاي يا اخوي هاي. باكر صارت عند ابو، قلت هذا شو اسمه انا ما اعرف انت تعرفه. عند ابو من ابو كاسب. ابو كاسب اي هو. اي هو هذا. باكر حسن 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 حسن. يا برد خلص. هاي الجال انا ليش اقول لك انت تطلع حيش وانا اطلع حيش حتى نشوف. ليش ما تطلع حيش وانا اطلع؟ اي اظن منها نسميها. ابو حربي. ابو حربي يا هو. ابوي جاك. عم الله يساعدك. عم الله يساعدك. شلونك؟ يا ابو غير انت يا رجل. منو بيقول لي شو اسمه كان شلون اقول لك شو اسمه؟ غير ما ادري شنو ماشي. هسه شنو هالزلمه هذا؟ حسين ما بجان غيرك فلك الله غير ظل لازم غير لي خطار تقوم. قوم قوم. ايه سوي صار رجعت الله البحر، رجعت الله البحر. شلونكم؟ شلونكم؟ وقف يا معاوية. يا علاو اقطع. عمي هذا جيد. هلا بيكم، هلا بيكم، شلونكم؟ استريحوا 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 استريحوا، شلونكم زينين؟ استريحوا يلا. تمرين الغرفة كذي كذي، ما حد يلعب. اقعد انت هاي. اقطع. والله اخوي احنا هذا هسه الغداء اللي سواه ما يا اخونا وما قصر ويانا. هو وين؟ احنا وين متغدي؟ شردت هاي حظ حظوظ. ابو الجيم، ابو الجيم بستانك محترق. دخانه للظالمين، العالم التمه. شلون يخبرون علي الشرطة وياخذونه؟ الا غداره. وين يروحون مني؟ اللي احرق بساتينهم كلها، كلها بساتينهم احرقها. اخ يا يابا يا ابويا، انتي يطعنوني انا الهم.